السلام عليكم. ازيكم؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهارده انا طالعه بس كده القناه اقول حاجه بخصوص حاجه تخص الميه والعماره. عندي في مشكله حصلت، في مديونيه على العماره حوالي 40,000 جنيه او 44,000 جنيه، وعلى كل شقه حوالي 6,000 جنيه. انا جيت من الشغل لقيت ان الموظف بتاع شركه الميه شايل العدادات كلها زي ما انتم شايفين كده. بصوا، واحنا هنا عماره 36 شقه 13 دور، زي ما انتم شايفين قاطعين الميه علينا. والمفروض اقل شقه فيها طفل او طفلين. انا كواحده من السكان ساكنه في الدور الخامس، واسمي مروه احمد، وهنزل الفيديو ده على قناتي على اليوتيوب وعلى البيج وعلى صفحتي الشخصيه. وبرجو من كل الجروبات ان هي تشير على قد ما تقدر، عشان بجد ما ينفعش اللي احنا فيه ده. يجي موظف الميه يشيل مننا العدادات عشان خاطر في مديونيه على العماره ومن غير سابق انذار. طب انا واحده عندي 3 اطفال، اصغرهم طفل عندها 2 سنين. طبعا انتوا عارفين يعني ايه طفله، يعني ايه اطفال قاعدين طول النهار من غير حمام، وما عنديش ازازه ميه، ما عنديش طبعا، مش قايلين لنا عشان نملى ميه ومش قايلين اي حاجه. والموظف جه راح شايل العداد ولا كاننا بني ادمين. فانا بناشد المسؤولين لو سمحت يا جماعه، احنا في ايام مفترجه وما ينفعش اللي احنا بيتعمل فينا ده. احنا عماره 13 دور، كل دور فيه 3 شقق، اقل شقه فيها طفل او طفلين. انا كواحده ساكنه هنا في العماره ومتضرره منها، ساكنه في الدور الخامس، معايا 3 اطفال. والمفروض ان انا جيت من شغلي دلوقتي، بنتي فوق متبهدله، عايزه تتشطف وعايزه تغسل ايديها، ولادي هكذا. انا الصبح المفروض ان انا هنزل شغلي انا وجوزي من غير ما نغسل وشنا. ده هيرضي مين؟ ده يرضي ربنا؟ ده يرضي مين يا جماعه؟ انا عايزه حد يرد عليا وحد يقول لي اللي اتعمل فينا ده كده صح ولا لا. بعد اذنكم، زي ما انتم شايفين شايل العدادات كلها على العماره كلها. احنا مأذيين، ويا ريت هو مدينا انذار. والموظف لو كان لو كنت انا موجوده، كنت لو اديته 50 جنيه كان هيسيب العدادات، بس هو عشان ما حدش كان موجود وما حدش اداله خد العدادات ومشي. حسبي الله ونعم الوكيل، وان شاء الله هتلاقيه في بيتك وفي نفسك. فانا بناشد المسؤولين بعد اذنكم يا جماعه، مش هينفع اللي اتعمل فينا ده. وان شاء الله الفيديو هتلاقوه على القناه، على اليوتيوب قناتي، وعلى الفيسبوك وعلى صفحتي الشخصيه، وعلى البيج بتاعت الفيسبوك، وعلى الواتساب، وعلى الانستا، وهنزله على كل الجروبات. وبعد اذنكم شيروا على قد ما تقدروا عشان صوتي يوصل للمسؤولين، عشان ده ما يرضيش ربنا. 12 دور، الدور فيه 3 شقق، كل شقه فيها طفل او طفلين. ده اقل حاجه. بعد اذنكم يا جماعه شوفوا حل، وقولوا لي انا اعمل ايه واتصرف ازاي. والمفروض ان احنا اول الشهر نوفر 6,000 جنيه عشان خاطر ندفعهم لشركه الميه. طب انا دلوقتي مين مرتبه في العماره 6,000 جنيه؟ مين؟ وغير كده يعني انتوا حتى ادونا فرصه لحد اول الشهر نستلف نعمل اي حاجه، لكن انتوا دلوقتي بتقطعوها علينا مره واحده. ومين مرتبه 6,000 جنيه؟ ومين اللي يستحمل يدفع 6,000 جنيه؟ ولو دفعنا 6,000 جنيه هناكل ونشرب منين؟ بعد اذنكم يا جماعه شيروا على قد ما تقدروا، وهتلاقوا الحلقه ديت النهارده على القناه، على قناتي على اليوتيوب مطبخ مروه شلهوب، وعلى البيج وعلى صفحتي الشخصيه. وارجوكم شيروا على قد ما تقدروا، عشان ده ما يرضيش ربنا. اللي انتوا شايفينه ده قافل شايل كل العدادات على العماره كلها. فده ما ينفعش وده ما يرضيش ربنا. ويا ريت صوتي يوصل للمسؤولين، وانا بناشد المسؤولين عن الموضوع ده يا جماعه. ارجوكم شوفوا لنا حل. شكرا.